واعلموا أنه إذا نالكم شيء مما تكرهون فإن ذلك بسبب ذنوبكم، فاستغفروا الله وتوبوا إليه لأجل أن يعيد عليكم نعمه، فإنه سبحانه وتعالى قريب مجيب. والإنسان ابن آدم دائما بحاجة إلى الاستغفار. قال صلى الله عليه وسلم: كلكم خطاء وخير الخطائين التوابون. وخيرة الخلق وهم الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كانوا يكثرون من الاستغفار. كان نبينا صلى الله عليه وسلم يحصى له في المجلس الواحد أكثر من 100 مرة يقول: أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله وأتوب إليه. وقال صلى الله عليه وسلم: أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أستغفر الله في اليوم 70 مرة. فعلينا أن نكثر من الاستغفار، والاستغفار هو طلب المغفرة من الله سبحانه وتعالى، وليس ذلك باللسان فقط، فإن الاستغفار باللسان لا يفيد شيئا، وإنما هو استغفار مصحوب بتوبة. فاستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، استغفار مصحوب بتوبة، والتوبة هي الرجوع إلى الله وإلى طاعته وترك معصيته، هذه هي التوبة. فمن تاب إلى الله تاب إلى الله توبة نصوحا، وهي التوبة الخالصة الصادقة. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. التوبة النصوح هي التي تتوفر فيها 3 شروط. الشرط الأول ترك الذنوب التي تتوب منها وتستغفر منها، تتركها نهائيا. أما من استغفر وتاب إلى الله بلسانه وهو مقيم على الذنوب لا يتغير فلن يقبل الله توبته. الشرط الثاني أن يعزم أن لا يعود إلى الذنوب بل يستمر على توبته إلى الممات، فإن كان في نيته حين يستغفر وحين يتوب في نيته أنه سيعود إلى الذنوب إذا سنحت له الفرصة، فإن هذه توبة مؤقتة لا يتقبلها الله سبحانه وتعالى منه. لكن لو غالبته نفسه ووقع في الذنب مرة ثانية بعدما تاب فلا يقنط من رحمة الله، ولا يقل إني عصيت وتبت ثم عدت إلى المعصية فلن يغفر الله لي، إنما هذا من الشيطان. فعليه أن يكرر التوبة ولو تكررت منه الذنوب والمعاصي. قال الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. والشرط الثالث أن يندم على ما حصل منه ويتحسر ويتأسف ويستحيي من الله كلما ذكر ذنبه فإنه يندم على ذلك. أما إذا كان لا يندم على ذنبه بل ربما يفتخر به فإن الله لا يقبل توبته، لأنها توبة من كذاب لا يندم على الذنوب. التوبة من معناها الندم على ما يحصل من الإنسان والحياء من الله سبحانه وتعالى. فالذي لا يندم على ذنوبه وإن تاب بلسانه وتاب بأفعاله فإنه لا يقبل منه. وهناك شرط رابع يضاف إلى هذه الشروط، وهو ما إذا كانت المعصية بينه وبين الناس بأن ظلمهم، تعدى عليهم، اغتابهم، سبهم، تكلم عليهم، استهزأ بهم، تنقصهم، فإنه قد تعدى عليهم، فعليه مع الشروط السابقة أن يستسمحهم. وإذا كانت عنده مظالم لهم فإنه يردها عليهم. أما إذا تاب والمظالم عنده وحقوق الناس عنده فإنها لا تقبل توبته، لأن حقوق الآدميين لا بد من أخذها منه عاجلا أو آجلا، لا بد من القصاص إلا من طلب المسامحة وأدى المظالم التي عليه، وإن كان أساء إلى أحد ويخشى لو أخبره أن يحقد عليه أو يغضب عليه أو إنسان مات فإنه حينئذ يدعو له ويكثر من الثناء عليه، خصوصا في المجالس التي كان يغتابه فيها، فيكثر من الثناء عليه ويدعو له، ويكون ذلك مكفرا لذنوبه بإذن الله.